سلام ومرحبا بكم في قناتكم The Easy School. الدرس ديال اليوم غادي يكون على ظرف المكان، prepositions of place. كنخدموا بهاد prepositions of place باش نبينوا البلاصة ديال شي حاجة ولا شي objet مع ولا مقارنة مع objet ولا حاجة اخرى. وهاد prepositions of place كيجاوبوا على السؤال where، يعني اين او لا فين. يلا نتعرفوا على كيفاش نستخدموا هاد prepositions. اول حاجة غادي نبداو بها هي in front of، اللي كتعني قدامك. كيف ما كتشوفوا معايا المشة قدامي، يعني the cat is in front of me. دابا غنشوفوا behind، اللي كتعني ورايا. كيف ما كتشوفوا معايا هاد المشة ورايا، the cat is behind me. دابا عندنا next to، اللي هي حدايا. كيف ما كتشوفوا معايا المشة حدايا، the cat is next to me. دابا عندنا between، اللي كتعني ما بين جوج ديال الحاجات. المشة ما بين جوج ديال البنات، the cat is between two girls. donc دابا عندنا above، اللي كتعني فوق. المشة فوق مني، the cat is above me. كنستعملوها ملي كتكون شي حاجة الفوق. دابا عندنا العكس under، اللي هي لتحت. المشة تحت مني، the cat is under me. هذه كنستعملوها ملي تكون شي حاجة لتحت. دابا عندنا in، اللي كتعني لداخل. كيف ما كتشوفوا معايا المشة وسط من la boîte، the cat is in the box. غندوزو ل on، اللي كتعني على شي حاجة. مثلا the cat is on the box، يعني المشة محطوطة على هذيك la boîte. آخر حاجة عندنا هي across from، اللي كتعني في الجهة الأخرى. كنستعملو هذه ملي تتكون شي حاجة مقابلة معاك mais بيناتكم شي حاجة، فحال كيف ما كتشوفوا معايا هنايا the cat is across from the school، يعني المشة مقابلة مع المدرسة ولكن في نفس الوقت هي في الجهة الأخرى ديال الشارع. يلا نديرو واحد المراجعة خفيفة ديال هادشي كله اللي شفنا. عندنا in front of اللي هي القدام، behind اللي هي مورايا، next to اللي هي حدايا، between اللي هي ما بيناتنا، above اللي هي الفوق، under اللي هي لتحت، in اللي هي في الوسط، on اللي هي على شي حاجة، وآخر حاجة هي across from اللي كتعني في الجهة الأخرى. يلا نعاودو هادشي مرة أخرى. In front of قدامي، behind ورايا، next to حدايا، between بيناتنا، above فوق مني، under تحت مني، in في الوسط، وسط شي حاجة، on فوق من شي حاجة، و across from اللي هي في الجهة الأخرى. وصلنا لآخر ديال الفيديو ديالنا، نتمنى نكون فدتكم والى اللقاء.